السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا ليكزيرسيس. هذا هو ليكزيرسيس الثاني بالنسبة لبروميير مقروية بالنسبة لمادة الفيزياء على الموقع www.exomaroc.com. الوغ شفنا ليكزيرسيس، نتمنى انكم قريتوه وخدمتوه ونشوفوا لو كوريجي ديالو. شي سامبل اشنو عندنا واحد لوغو دو بيسيكليت، يعني واحد عجله ديال البيكالا. هذه هي عجله ديال البيكالا. الوغ هاد العجله هذه كتقسم لواحد اللحظات، كما كنشوفوا هاد اللحظه الاولى، الجوجه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، 10 د اللحظات. الوغ كما كنشوفوا في التمرين، من لحظه للحظه متتاليه عندنا كتقطع واحد 400 ملي سكوند. يعني في كل لحظه متتاليه كتقطع لنا 40 ملي سكوند، 40 ملي سكوند. يعني في هذه اللحظه لهاد 40 ملي سكوند، هاد اللحظه لهاد 40 ملي سكوند، اللحظه لهاد 40 ملي سكوند. اش كيعني هذا؟ كيعني ان اوميغا اللي عندنا انها كونستونت. اذا كيعني ان اوميغا انها كونستونت، يعني ان لا موفمون دو رول، يعني ان الحركه ديال الرول انها يونيفورم. الوغ هذا هو الكيستيون الاول. الوغ لا كاركتيريزي ديال لو موفمون دو لا رو، يعني انها يونيفورم. كتبوها هنايا، كاركتيريزي لو موفمون de la roue est, est uniforme, car oméga est constante. C'est bon. Alors, هذا هو les questions الأولى. Question جوج. Question جوج: déterminer la vitesse angulaire oméga. Alors oméga كلنا كيعرفوا اوميغا كيساوي لنا دلتا تيتا على دلتا تي. سي بيان. دلتا تيتا هي اللي كتحدد لنا دلتا تي، صافي. الا خدينا دلتا تيتا في هذا الشكل هذا، كتختار اللي بغيتي. بغيت تختار بي وهي نصف دائره، كنختاروا نصف دائره. الا اخترنا دلتا تي بي يعني نصف دائره. الوغ نصف دائره شحال هي دلتا تي؟ شحال قطعات في هذه نصف دائره؟ الوغ كما كنشوفوا 40 ملي سكوند من هنا لهنا. شحال عندنا؟ ها القطعه الاولى، الجوجه، الثالثه، الرابعه، 5 د المرات، يعني 5 د اللقطات، يعني 5 فوا 40 ملي سكوند، يعني كنضربوها في 10 أس ناقص جوج. هادي شوف 40 ملي سكوند خاصنا نحولوها للسكوند باش نخدموا عليها. ديما كتحولها للسكوند، يعني 40 في 10 أس ناقص 3، ماشي ناقص 2، ناقص 3 صح. الوغ ملي سكوند السكوند كنضربو في 10 أس ناقص 3. الوغ هنايا ها هي عندنا هادي 40 في 10 أس ناقص 3 سكوند، هي كتقطع من هنا لهنا. عندنا نصف دائرة كتقطع شحال من لقطة؟ 1 2 3 4 5، يعني 5، يعني 5 في 40 في 40 في 10 أس ناقص 3 حولناها للسكوند. سي بيان. الوغ بالسكوند كلشي بالسكوند. سي بيان. الوغ الا اختاروا دلتا هنا، دلتا تيتا اختاريناها حنا كتساوي 2 بي. 2 بي وهي العجله كامله، الدائره كامله، صافي. يعني اننا غادي نختاروا شحال عندنا من لقطه. قلنا لنا عندنا 10 د اللقطات، يعني 10 في 40 في 10 أس ناقص 3. سي. يعني ان هاد دلتا تيتا هي كتحكم لنا في تيتا. هادشي قلناها في الكود. يعني كل تلميذ كيختار اللي بغا. كاين اللي غادي يختار بي سيغ 2، اللي بغا يختار بي سيغ 2 كيخدم بها. كاين اللي غادي يختار بي، كاين اللي يختار 2 بي. اللي بغيت تختاروا. حنا نختاروا بي، اختاروا هاد الاولى بي، صافي. الوغ نحيو هكا ونعاودو نشرحو مزيان. الوغ اختارينا حنا دلتا تي كتساوي بي. شكون هي بي؟ بي وهي النصف دائره. هذه هي بي، نصف الدائره، يعني النصف ديال هاد الدائره، يعني هادي سافي نصف الدائره. كنشوفوا هنا شحال كتقطع من هنا لهنا. عندنا 40 ملي سكوند، صافي. يعني الا جينا نشوفوا شحال الدائره كامله، يعني واحد، ها 40 ملي سكوند الاولى، ها الجوجه، ها الثالثه، ها الرابعه، خمسه، يعني 5. يعني دلتا تي كتساوي لنا 5 د اللقطات فوا شحال من لقطه عندنا في المده الزمنيه؟ ها 40 ملي سكوند. الا نديروها ملي سكوند بحال هكا، صافي. يعني 5 في 40 ملي سكوند. ولكن حنا خاصنا نخدمو السكوند، يعني نحولو هاد السكوند نضربوها في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها للسكوند، باش نبقى نخدمو بالسكوند، صافي.
الوغ حنا جبدنا دلتا تي وجبدنا دلتا تيتا، يعني كتساوي لنا ابليكاسيون نوميريك، خساوينا هادي كتساوي بي مقسومة على دلتا تيتا وهي 5 في 10 في 10 أس ناقص 3. سي بيان. شحال كتساوي لنا؟ الوغ نمشيو هادو، شحال كتساوي لنا 5 هنا؟ نشوفو لو كالكول. الوغ إلا جينا درنا 5 في 40 في 10 أس ناقص 3 تعطينا 0.2 سكوند، يعني هي تعطينا 0.2 سكوند. وهنا بي، يعني شحال كتساوي لنا؟ يعني إلا حسبناها تعطينا 15 15.7 15.7. سير حنا التمرين الثاني، هاد التمرين الثاني خدمناه بحال هادشي. الوغ اشنو قلنا؟ قلنا ان اوميغا لقيناها كتساوي شحال؟ بقات لنا كتساوي 15.7 تقريبا، كتساوي 16. حنا نخدمو ب 16 صافي، وما تنسالناش هنايا، يعني هنايا خدمات ب 16. وما تنسالناش الوحده ديال اوميغا شكون هي؟ الراديان بار سكوند، راديان بار سكوند. هادي مهمه بزاف. الوغ نحطوها هنايا باش ما اوميغا كتساوي لنا 16 راديان بار سكوند، هي راه كتساوي 15.7. ياك كتبتي له هادي يحسن لك، غير هادي باش تقريبا 16 باش نخدمو عليها في التمارين الاسئله الاخرين وصافي. الوغ نمحيو هذا. الوغ نشوفو الكيستيون الاخر، السؤال الاخر، سؤال 3. سؤال 3 كالكولي لا فيتاس. لا فيتاس لينيتي ديالنا شحال كتساوي لنا؟ العلاقه خاصك ضروري تحفظ العلاقه والوحده، تحويل الوحده، كيفاش تحول الوحده. يقدر يعطيكم شي وحده صعيبه شويه، يعني خاص تكون حافظ الوحده. الوغ في كتساوي لنا ار وهو لو غايون الشعاع في لا فيتاس اونغولير. عندنا القطر هذا، القطر كيساوي لنا 5 سنتيمتر. سي بيان. يعني الا بغينا ار شحال كيساوي لنا؟ ار كيساوي لنا القطر مقسوم على جوج، يعني كتساوي لنا 2.5 سنتيمتر. المشكله ما خصناش نخدمو بالسنتيمتر، خصنا نخدمو بالمتر. يعني خصنا نحولو ار اللي كتساوي لنا 2.5 سنتيمتر، خصنا نحولوها لار بالمتر. الا حولناها بالمتر فاش كنضربو؟ حيت كنحولوه بالمتر كنضربو في 10 أس ناقص 2. الوغ هنا عفوا راه 50 هنايا. الوغ هنا راه 50، راه غلطنا في لي دوني، يعني الا 50 يعني 25 هنايا. ساهل، يعني 25 هنايا راه 50 عطينا 50 سنتيمتر. سي بيان 50 سنتيمتر، وهنا النصف ديالها هي 25 سنتيمتر. الا حولناها للمتر يعني 25 في 10 أس ناقص شحال؟ 2. احنا حولناها للمتر. سي بيان. الوغ نخدمو بها هنايا، يعني في شحال كتساوي لنا؟ ار شحال كتساوي لنا؟ دي سور 2 فوا اوميغا. اوميغا راه عندنا كتساوي 16 راديان بار سكوند، يعني انها كتساوي دي تطبيق عددي ابليكاسيون، كتبو هكا ابليكاسيون نيميريك بحال هكا نيميريك. يعني ان في شحال كتساوي لنا؟ دي شحال عندنا؟ دي قلنا كتساوي 50 مقسوم على جوج هي 25. هي ديك 25 خاصنا نحولوها للمتر، يعني نضربوها في 10 أس ناقص 2. صافي، احنا هذه هي هذه. سي بيان فوا اوميغا. اوميغا شحال عندنا؟ اوميغا كتساوي لنا هي 16 راديان بار سكوند. الوغ في هنايا شحال كتساوي لنا؟ الوغ نحاولو نشوفو الكالكولاتريس. الوغ درنا 25 باش هي 0.25 في 16 هي 4. سي بيان. الوحده ديال في وهي لا فيتاس هي المتر بار سكوند، الوحده ضروريه. داكشي علاش حولناها للمتر، لان خدامين بالمتر، وهذه بالراديان بار سكوند. صافي، يعني المتر بار سكوند. سي بيان. الوغ في لقينا التمرين الاخر. شحال لقينا في كتساوي شحال؟ 4 ملي سكوند اكزاكتومون 4 ملي سكوند. الوغ نمحي هنايا نشوفو كيستيون الاخر، كيستيون 4. اخر كيستيون عندنا شي سامبل 4. شحال كتساوي لنا؟ اش كيقول لنا 4؟ ديتيرميني لو بيريود تي.
لو بيريود تي هي المده الزمنيه اللي كيقطعها في دوره واحده. سي سامبل. عندنا هنايا 40 ملي سكوند من هنا لهنا. سي يعني تي هي 40 ملي سكوند، 40 ملي سكوند فوا دوره كامله هي بي، هي جوج دو بي. يعني شحال كيقطع باش يوصل من هذا البوان كيدور من هذا البوان. شحال عندنا من اللقطه؟ ها وحده، ها جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته، سبعه، ثمانيه، تسعه، 10. يعني فوا 10 باش نعرفوا المده الزمنيه اللي كيقطعها هذا. يعني 40 ملي سكوند، يعني كيقطع 40 ملي سكوند نضربوها في 10. هنا خاصنا نحولوها للسكوند. هاد الملي سكوند خاصنا نحولوها للسكوند. يعني 40 نجيو هنا 40 ملي سكوند. الا بغينا نحولوها للسكوند فاش كنضربو في 10 أس ناقص 3 صافي. يعني 40 في 10 أس ناقص 3 سكوند. فهمت؟ يعني هذه خاصنا نحولوها للسكوند. يعني نحيو هاد نحولوها للسكوند لان تي البيريود راه بالسكوند. يعني نضربوها في 10 أس ناقص 3. حنا حولناها للسكوند وكنضربوها في عدد الدورات اللي قلنا هما 10 دورات. صافي شحال كتساوي لنا؟ الوغ نمحيو هادي. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا زيرو هنايا 0,4 سكوند ولا 40 بحال هكا سكوند. سي بيان السكوند ديما بالسكوند. علاش؟ لان حولنا هنا وكان ما حولناش هنا حط البروف ملي سكوند وكان درتي هنا ما حطيتيش 10 أس ناقص 3 أس ناقص 3 ولقيتي واحد العدد كتحط ملي سكوند كتلقى 400. تلقى 400 هنايا حط ملي سكوند صافي. بحال هكا هي درنا تي كتساوي 40 ياك 40 ملي سكوند فوا 10. يعني شحال كتساوي لنا 400. ولكن هنا كتحط له السكوند كتحط له ملي سكوند صافي. يقدر يحسبها صحيحه. المهم انت حولها للسكوند لانها تخدم بها في التمارين في اسئله اخرى. سي بيان 40 ملي سكوند هي 0.40 سكوند هي التحويل. الوغ لقينا تي كتساوي لنا 0.4 سكوند. سي بيان. الوغ نشوفو كيستيون الاخر. كيستيون الاخر وهو لا فريكونس اف. لا فريكونس اف وهو الهرتز. الوحده ديالو هو الهرتز. الوغ لا فريكونس اف شحال كيساوي لنا 1 سور لا بيريود المقلوب ديال البيريود. سي سامبل. يعني واحد على البيريود شحال لقينا كيساوي 0.4. يعني كتساوي لنا واحد مقسوم على 0.4 سي سامبل اللي هي 2.5 بالهرتز. الوحده هي المهم في هذا الوقت. الوغ نتمنى لكم حظ موفق. نتمنى انكم فهمتوا التمرين كان بسيط بزاف. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.